في عيطوا لديك السيدة اللي هي قالوا شاريه قبل مني، راها في الدار وكارياها وجالسه مع الكراي. المراة راها كاينه ومشى عندها البوليس، مشيت انا والبوليس عندها وحلات لينا، لقينا الناس كارين، قالت لهم راه بناتي، ولكن هما راه كاريالهم. بالنسبة انت عندك الحق تدخل لك الدار، أنا عندك عندي الوراق الحق. ديالك. انا عندي الحق، ولكن المراة تا هذيك اللي تما كتهدد بشي تهديدات ما كاينينش. انا ما قدرتش ندير شي حاجة contre القانون، ضد اتجهتي القانون. مشيتي للقانون. القانون، ما بغيتش ندير شي حاجة ضد القانون. عملتي الشكاية؟ عملت شكاية عند وكيل الملك الله يرحم له الوالدين، عطاني شكاية، قال لي tout de suite هوتها في يدي، لا غد لي تصنتوا ليا وداك الشيء البوليس وهذا الله يرحم لهم الوالدين. ولكن انا باقي كنعاين، انا دابا سامحه في ولادي في la Belgique، انا جالسة هنايا. ولكن مريم، ملي كنتي كتعطي هذيك الملايين، مثلا عطيتيها تقريبا اكثر من 25 مليون، واش ما كنتيش كتحس بان هاد السيدة تقدر تكون كتنصب عليك، كتقول لك غدا بعدو انا مريضه؟ ما كانش كتبين، انا ما عقدتش، انا ما عرفتش، يعني هذاك الشيء كتعرف هي دائما. انا ملي كنجي كتلصق فيا، كتبقى غدا معايا جاية معايا، وفي ال magasin جالسة معايا، غدا معايا جاية معايا. انا ملي كنبغي نسدو نمشي كتمشي معايا حتى للدار، وفي الصباح كتجي عاوتاني تجيبني من الدار وتا كنخرج انا وياها. غدا لتطوان كتمشي معايا لتطوان، جاية من تطوان كترجع معايا، يعني ما كتفرقنيش. ما عمري ما نويتش فيها السوء، ما نكذبش، ما المراة كبيرة عندها 61 عام، ما نويتش هادشي، ما نويتوش كاع في مرة. كنقول انا حكا كما كتقول على بنتي ما بنتي، كنقول حتى انا ام، ربما على بنتها، ربما مع بنتها، mais هما non، هما ناصبين، يعني ماشي انا نصبوا حتى عندهم احترافيين. كيفاش القضية ملي مشيتي عندها للدار شيخاها وقالت لك انا ما كنعقلش، ما عرفتكش شكون انت؟ عند دار خالها البنت، قلت لها ديري معايا داكشي، قالت لي لا انا ما نعساش، انا ما عقل على حتى شي حاجة، ما نعرف براسك انت وماما. والبنت كنت كنطلبها على السوارت، ملي عارفه امها بايعه وبايعه او لا، تقول لي راه بايعه امي او لا الدار مبيوعه، ما قالت لي والو، ما عرفتش، ما قالت لي حتى شي حاجة. خلاوني هكا حتى مشيت كندق في البيبان، كنفرع الباب، شي ناس بقاو كيقولوا لي لا واش راه انتيا ما انتي، قلت لهم انا اللي شاريه. السيدة عاد جات لعندي هنا قالت لي انا راني شاريه، وهاد السيدة فايت انا شايفاها، جابتها عندي cliente في ال magasin ديالي اللي كنت في الديزا، وقالت لي هاد المراة راه دائما كنتكلف كنكري لها حدايا وداك الشيء، راه كتجي عندي كل عام، بس ما عارفاش حاجة اخرى. والمراة شاريه وانا شاريه، المراة كتقول هذه دارك وانا كتقول لي هذه دارك، والسيد اخر حتى هو كتقول له هذه دارك. ولكن بالنسبة للسيد اخر رجعوا له فلوسه؟ قالوا في الصيف داكشي بان، في الصيف بان. انا دابا عاد بنت، انا عاد déclaré هادشي ديالي، يعني عاد بان هاد الكذوب ديالهم معايا. ولكن من فوقاش وانت ماش تابعه هذه القضيه؟ زعما من فوقاش وانت كتحس بها هي غاده تنصب عليك؟ اكثر من عام انا كنسلك، كنقول يا ربي نسلك، انا ناخذ سوارتي، كنقول ماشي مشكل تعطيني على السوارتان، ماشي مشكل العذاب كان ما تعطيني على سوارتي. ما بغيتش نلتجا للقانون وداكشي، داكشي طويل وانا ما كنسكنش هنا، ما بغيتش داكشي كامل، قلت صافي تعطيني على سوارتي وصافي وتبعد مني. نقدروا نقولوا بانهم استغلوا هذه النقطة بان انت ما كتسكنش بأن أنا هنا. ما كايناش، oui، لان انا كنجي كنجلس شحال 15 يوم، شهر، في الصيف كنقول لك كاع شهر.